okay، okay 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 okay. هلا نحن فريق زقاق البلاط بنجتمع مرة بالجمعة، بنجتمع هون بال mansion وبنشتغل على ال site مع ال community. حددنا مع ال community بحي البطركيه، حي اهله بدهم يشتغلوا، بينوا بدهم يشتغلوا وكثير متعاونين، وحددنا مشاكلهم by priority، هن حددوها، نحن بس عم نساعد. عنا قررنا نحن وال community انه بدنا نعمله حي نموذجي، a model of sustainable neighborhood و a model of alternative sustainable community. منا لهي قرروا يعملوا يشتغلوا على ال environment وبدهم يساهموا بأزمة النفايات، وقررنا انه نعمل فرز من المصدر، sorting at the source. so اليوم الاجتماع mainly بدنا نعمل launching لل project ب 12 الشهر.